اضحك عالدنيا. فهمان فهمان. صفي صفي. قال لك اضحك. لك عشو بدي اضحك؟ ولك على هالدنيا. لوح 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 من نص عمل فنجان قهوة. شو هيدا يا خدم اخر زمان، ولا قصة لنكية احسن منك هلا عن خلقتي. شو في فهمان؟ ليش صوتك طالع؟ لك يا ابو سليم ضروري تجيب خدم، ولو ما كل عمله كاليكوس بدون صلاة. لا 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 يا فهمان، لمن الانسان الله بينعم عليه وبيعطيه، ليش حتى ما يتنعم ويجيب خدم وحشم وشوفيرية؟ ايوه ايوه ايوه، يعني هلا صرت غني حرب. شو هالحكي يا فهمان؟ انا غني حرب؟ أنا غني من شغلي وتعبي وعرق جبيني. أيوة، علق جبينك ولا علق الدولار؟ هلا تعا خبرني، قرب تشوف. نعم. صحيح مثل ما سمعت؟ بس أنا ما سمعت. بس أنا سمعت إنك قال تجوزت. أنا ما سمعت. يعني هلا منك ناوي تتجوز يا فهمان؟ ناوي طلق. لك كيف عم تقول ما تجوزت وكيف ناوي تطلق؟ بدي طلق قبل ما اتزوج مقدما. الحقيقة يا فهمان أنا متجوز وحدة عاملتني شرابة خرج. شو؟ متجوز وحدة زنجيلة؟ أخ عاللي بيتجوز مصاري، أخ. لك حاطط أخ أخ. شو العمل يا فهمان؟ عيشتي زفت. بيضة. وكيف بدي بيضة بقى؟ دسلة. وطي صوتك لتسمعك. هي هون بينك وبين هالباب. ايه وينك؟ اصحى اطلعها. انت هون؟ إيه وين بتريديني كون يا حياتي؟ عارف حالك مرشح، ليش قمت من التخت؟ هلا سلمي على الضيف. يعطيك العافية ستني. شو يعطيك العافية؟ شو شايفني عم انكش بالأرض؟ شو عدنه صاحبك مثل يلي بيجوا لعندك بلا ترم وبدون سابق موعد، بعدين هلا لا وقت مواعيد ولا وقت زيارات. ولو ولكن خجلي عيب. عيب على يلي ما بيعرف الأصول وبيجي بيزعج الناس وقت راحتها. ايه علقتها علقتها، هي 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 علقتها أصلا وفصلة كمان. منين عرفتني؟ من طولة لسانك. شو عرفت فيه؟ ولو ما عرفنا نحن وياهم زيلان عسل سنين الحيط على الحيط. شو جيران وشو قرايب يا محتال؟ إيه ما انت تفاحة ولو نسيتي فهمان يا تفاحة. انت فهمان؟ يا لطيف على هالايام، صوب توطي وصوب تعلي. الله يرحم ابوك تنزل الفحم ويرحم امك اكتمال. البركة فيك. مين قال بعد 50 سنة رح نصوب بعضنا؟ قداش قداش؟ ولك لمن كنا جيران قديش كان عمري؟ ايه بوقتها كنت على المصاصة. ايوه قال له مين بيعرفك ومين ادرى فيك؟ قال له ربك وجارك. يعني انت نكرزتك ما بتبطلها؟ شو دخلني انا؟ شو خصني بهالشغله كلها؟ تفضلي صفي حسابك معه. ابو سليم سبنا سبنا، طلعنا صحبه واهل وحبيب، صرت بدك تلميها بيني وبينه. شوف هلا فهمان صار ضيفي انا، مش ضيفك انت. يا فهمان ما دامك طلعت بتعرفي بدي اياك تحكم انت. اوقات يا خيي بكون قاعد عم بقرا بالجريده، بتجي حضرتها وقال ايش بدها تغازلنا، بتمسكني من شعري هاك وبتصير تشد وبتصير تشد هاك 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 هاك. كيف شفت؟ لك لازي طالي حرام عليك. كيف شفت؟ اخ صرت نزوم الضغل. وانت ليش ما بتقله لما بتضربني باجريك هيك على اجريك؟ اخذي اخذي اخذي. بدي انت تحكم مين المظلوم فينا يا فهمان. ولك اتركوني فت لعندكم، انا طالع من عندكم ما انا. ولك فهمان احكي كلمه في الشله قلبي. عملتوني مفتت خلق. شوف شوف انت واحد غريب وعملت معك هيك، كيف انا جوزي ومضحى روحي كرمالي. امبارح امبارح اجت الصانعه قالت لي بتعرف شو حاطت لك مرتك بالاكل؟ شو حطت لك؟ قال جابت قنينة الكاز وضلقت لي الكاز بالاكل. في حدا بيحط الاكل لجوزه بالكاز؟ كاز؟ طول بالك، ولك طول بالك لروح طوقك وفرجيك، طول بالك، جاي انا جاي. اوعى تصدوا يا فهمان دخيلك. شو يعني دخيلك؟ انقذني، خلصني من هالجحيم. شو بتريدي اعمل لك؟ اخطفني. اخطفك؟ ما بكفي على المخطوفين بهالبلد، بدك تزيديهم واحد. ولك لما كنا زيلان محمستني نفسي اخطفك، هلا بدي اخطفك. اتفضل فهمان، قرب لشوف، قرب. ضوء. شو بدي ضوء؟ ولك ضوء طعم الكاز حتى تصدق. وانا كمان حفرجيها. دخلك لقمة لقمة، ولك شوف شوف نفسك كيف بتكش. يا هو يا عالم رح تطيلوا لي عقلاتي يا عمي. فهمان دخلك كيف فيك تخلصني منه؟ ولك انا بدي مين يخلصني منكم. امسك امسك يا فهمان واشرب من هاللبنات كبايه وحده، عاملهم ابو سليم بالكينا، دوق الكينا، الله يخليك كبايه. يا دلي يا دلي الاكل بالكاز واللبنه كينا. فهمان كرمالي ضوء لقمة. فهمان كرمالي انا اشرب كبايه وفش لي قلبي. يخرب دياركم من العيلة سعيدة يا بليص الحانه. من إذاعة صوت الشعب مقدمة لكم صوت الشعب برنامج اضحك على الدنيا. إعداد صلاح تيزينة، تمثيل فهمان وفيفي وأبو سليم الطبل.